لاباس ساكم لاباس وياتي وساكم لاباس حنا يدوك عند شو نقدو باسكو. سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكون صحتكم مليحه يا رب. بديتكم باسلام هو اللي قال لي ماما حبيت نهضر. شحال هو يقول لي كي ديري مونتاج عطيني نهضر، الوغ سبقت لكم به كي شفت بدا يخلط ويتجلط قلت ندخل نهضر ديريكتومون وخلاص. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكون صحتكم مليحه يا رب. اليوم نهارنا رايح يكون بزاف مشارجي. رانا رايحين نديروا فيه اليوم الاسبوعي للتنظيف تاع الدار. هذا بالنسبه لي انايا. وجب لي ربي كل وحده فينا عندها نهار دايره فيه كلش ترفد وتواسي منا. وانتوكا انا راني هاد الايامات راني كل يوم ندير حاجه خفيفه، كل يوم ندير حاجه خفيفه باش نليكيدي شغلي. كل يوم ندير واش كتب لي ربي، كل يوم نخدم نصيبي تاع الشغل باش نسلك حالتي وباش كيما نقولوا نحافظ على صحتي وما نعياش بزاف. هذه هي كيما شفتوا فطور الصباح كان بزاف خفيف. انا واسلام درنا غير هكذا شويه بنان وهذاك يا وقت هذاك بنينه حاجه خفيفه، ماشي كل يوم قهوه حليب. انا اختارت انه الصباح ماشي نفحت لي قهوه حليب. كيما اليوم صباح كانت ما كانتش نفحت لي قهوه حليب، قلت نروح ناكل حاجه اللي تكون ان بو فيتامين عليها وخلاص. قال لي اسلام ماما ديري لي مقارون، راني حنشارك معكم طريقتي في تحضير المقارون. من هيك درت القدره، درت فيها شويه ما درت فيها الزيت، الملح حتى نرمي المقارون باش نديرو. اونتر طون درت هاد الطنجره هذه درت فيها شويه زيت، درت فيها طماطم مصبره لي زيبيس واش ندير، فلفل كحل، فلفل عكري، راس الحانوت وشويه قزبر، ودرت الثوم بيان سور. الكميه ما نقدرش نقول لكم الكميه شحال، ما راكمش مجبرين بالكميه اللي درتها انا دايره كميه صغيره برك، نتوما ديروا على حسب الكميه اللي راكم رايحين ديروها. درت نص حبه جامبو، هذا ما كان جامبو يمدلنا شويه بالنار، اللي ما يحبش يديروه ما يديروش، ما كان له تقولوا لي ومنا ومنا كل واحد وكيفاش يحب. درت غير شويه ما سخون، قسمه تقلالي هذيك الدرسه باش ما تحرقليش طوماطيش والثوم على بالكم كي تحرقي من شويه مراره. الوغ درت شويه ما غير قسمه تقلالي هذيك الدرسه ومن بعد نكمل نمرق على ضربه. اليوم كينط كنت معوله ندير بزاف عفايس، كنت معوله نغسل لي بوف، كنت معوله نغسل لي بلونط ارتيفيسيال تاع الدار، كنت معوله نسيق. ماذا بيا الجمعه كي تلحق عليا ما ندير والو. الجمعه اللي فاتت ان شاء الله ما تتعاود ليش تاع درت كلش فيها. هاد الخطره هذه لا حبيت نخدم شغلي كامل في النهار. شتو حاله الكليماتيزور كيفاش كانت الشتاء هذه الاخرانيه اللي صبت تاع التراب دارت تبهدايل برا، والله غير دارت تبهدايل. خملت جوزت ان كود بالي كامل للدار باش نسيق، على بالنا بلي كي نسيقوا ما نروحوش نسيقوا مباشره، رانا رايحين نعفنوا غير الدار نباليو باش نسيقوا. هذه نهضر مع المبتدئات، مانيش نهضر على صحاب الديار اللي شحال هما دايرين ديارهم ولا اللي كيما نقولوا مختصات في هذاك الشيء. رميت المقارون تاعي باش ملحت باسكو على بالنا بلي الملح يعطل عمليه الغليان. حطيتهم بجهه يطيبوا وراني من باش تلحق عليا 12 فطوري طايب ونكون قدرت واش درت في الشغل واللي ما بقالي نكملوه من بعد. جوزت البالي حاشاكم، مسحت لابوسيير تاعي ورحت ندير حاجه واحده اخرى كيما هاد لا بلونط ارتيفيسيال. شوفوا حاشاكم كيفاش تغبرت لي، والله ما فهمت كيفاش يدخل هاد الغبار. الوغ قلت لكم جبتهم كامل وديت كلش للصال دو بان، هادو لي بوف، هادو لي بلانت، هادي حتى لوين نكمل. كنت معوله نغسل ميم لي ديسوندولي تاعي ومن بعد شفت روحي بلي خلاص راني كاو ماشي قادره نزيد حتى حاجه. هكذاك وقعدت نبدع منه من باسكو كينات كنت مبروغراميه، قال راني حندير هكا راني حندير هكذا. والعشاء كنت تهنيت من البروغرام تاعو ما كان نخمم فيه. قال لي المسيو راني رايح نجيب السردين، خلاص في راسي بروغراميت واش راني حنطيب هذاك السردين. يتسمى نحيتو متريقي، قلت نروح نلعب شغلي ندير حاجه للقهوه لوليدي ليا والصحه ولهنا. هنايا شوفوا جبت لي بوف هادوما كلاهم الغبار. شوفي بورطون ما نقعدوش فيهم بزاف، والله ما نقعدو فيهم بزاف بصح يتغبروا الله غالب. ماشي حاجه لازم نستعملوها باش تتوسخ لنا ولا تتغبر لنا، تقدر تتغبر بلا ما نستعملوها. وجدت البيدون تاعي تاع المساح، راني نستخدم هذاك
سانيبون تاع سوبر كلين، والله غير عجبني يا البنات، بزاف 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 هايل، جاي شويه فيه لاموس وريحته تقعد توت لا جورني وهي تريح في الدار. صراحه عجبني خير من سانيبون تاع امير. بون انا مانيش ندير بيبليسيتي، بصح على بالكم باللي حاجه كي تعجبني نقول لكم عليها. عجبني خير من سانيبون تاع امير، هذا سوبر كلين، جربوه ورجعوا لي بالخبر. لي بوف تاعي كامل دهنتهم. بون انا يشوفوا لي بوف تاعي تغبروا لي غير من الفوق جهه القاعده، بصح لي كوتي كامل راهم لاباس عليهم، بصح في القعدات تاعهم اتوسخوا لي. وعلى بالكم كي يكونوا عندنا الدراري راهم يطلعوا فوق راهم هكا راهم هكذا راهم يتغبروا لنا بيان سور، كل وحده وكيفاش تغبر لها حاجتها. دهنتهم كامل بهذاك صابون سيدو وخليتهم يترنخوا فيه، ورحت جست الفطور تاعي. البنات بعد ما طاب المقارون تاعي رحت صفيته في الكسكاس وشللته تري بيان بالماء بارد، شللته مليح مليح باش ما يكملش طيابو داخل الكسكاس. لاصوص تاعي بعد ما طابت طفيت عليها، رميت لها قرن حار، وكان عندي شويه زيتون كوبي شللته تري بيان بالماء ورميته لها. بعد ما طفيت عليها رميته لها و خلطتهم عفوا مع بعضهم. المقارون والرخل يجي بزاف بنين، ما حبيتش ندير الطون، قلت ماشي كل خطره نواسيه بالطون، ولا ما كانش عندي الدجاج مرحي في الدار، الوغ درتو بزيتون كوبي هكاك وجا بزاف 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 بنين. ان شاء الله تعجبكم طريقتي في تحضير المقارون يا بنات يا مبتدئات. ما تقولوش الكوزينه واعره، لازم تحبوها باش تقدروا تدخلوا ليها، هذه هي. وما تخدعكم ما والو، بروغراميو بكر وحديكم، اورغانيزيو وحديكم وتلقاو كلش فاري. غسلت معني نقيت كوزينتي، لا كويزينيير هذيك تاعي تبهدلت بهذاك الماء تاع المقارون، زعما ما غلقتش نجره، يتسمى عندها ما تسيح هكاك وسح، ما فهمتش كيفاه، ما فهمتش ولا اسلام راح غلقت نجره ولا كيفاه، على خاطر انا وليدي يديه في يديه طوال شويه. خملت حالتي ورحت جست للكوزينه باش ندير دي كوكيز. لي كوكيز هذوما الوصفات تاع ماما ربي يطول ان شاء الله في عمرها. هاكو شوفوا جاب لي ربي كامل نسى كيما انايا عندهم هذاك الكاي تاعهم هذاك اللي يكتبوا فيه كامل لي غوسات. الوغ انايا عندي طبيعه نكتب لا غوسات ونكتب من الفوقه تاع من هاد لا غوسات شكون عطاها لي. راح نديروا لي كوكيز كيما قلت لكم الوصفه تاع ماما. واش درت 200 غرام تاع السكر، سكر عادي، تحبوا ديروا العادي ولا تحبوا ديروا البني كيما تحبوا نتوما. الوصفه الاصليه بالسكر البني، لكن اللي ما عندهاش تقدر دير السكر الابيض كيما انا. درت 240 غرام تاع مارغرين تكون بدرجه حراره الغرفه. عندنا هنايا 400 غرام تاع فارينه. المقادير اللي راني نمدهم لكم مقادير مضبوطه، تسمى ديريها بغماض العين. خلطت المارغرين والسكر مع بعضهم، درت لهم شويه لافاني وضربتهم تري بيان حتى يولي نحس هذاك الخليط تاعي ولا اللون تاعو شويه ابيض. ومن بعد درت 2 حبات بيض، البيض يكون درجه حراره الغرفه كذلك. ما كانوش عندي لي بيبيت دو شوكولا، حكمت شوكولا بلونش وحكمت شوكولا عاديه بالحليب وقطعتهم هكذاك صغار بالموس ودرتهم في عود لي بيبيت دو شوكولا. نبدا نضيف الفارينه تاعي بشويه ونخلط بسباتشول، ما كان له كامل ندخل يدي، نخلط غير بالمغرفه كيما راكم تشوفوا، ما استعملناش كامل يدينا. ومن بعد درت هذوك لي بيبيت دو شوكولا تاعي نغطي عفوا درت كيس خميره كيميائيه البنات، ودرت 2 ملاعق اكل تاع مايزينا، نخلطهم تري بيان ونحطها في الفريجيدير تريح 2 سوايع. خليتها تريح 2 سوايع. من جهه اخرى رحت لهذوك لي بوف تاعي كانوا خلاص ترنخوا في هذاك الصابون، جبت الشيطه وراني نحك فيهم حاشاكم هكذا كيما راكم تشوفوا كامل. والله يعني هذاك الصابون غير يخرج كل حاجه بالطبع. ومن بعد قبل ما نبدا نحك هكاك درت لهم شويه هذاك السائل تاع الملابس هذاك بينغو، وضربتهم بطاسه تاع الماء وحكيت يلا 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 تمتم خرجوا لي. شللتهم حطيتهم بجه ورحت لهاد لي بلانط ارتيفيسيال. هاد لي بلانط درت شويه ما درت له فيه كيف سائل تاع الملابس هذاك البينغو، و راني نواسي فيهم. هادو ما يسحقوا لا شيتا لا والو، ما يسحقوش كذلك تحطوهم في الماشينه شويه بيديكم هكا تدلكوهم وتنحلهم كامل هذاك الغبار، ضربهم بتشليله وانتم فريتوها. خياتي تعلموا انكم كل يوم ديروا حاجه، ماشي ديروا نهار تخدموا فيه كلش. باغ اكزومبل انا اليوم راني جبت هاد لي بوف وجبت لي بلانط، غدوان جبت حاجه واحده اخرى، غير غدوان جبت حاجه واحده اخرى. كيما انا دوكا باغ اكزومبل حبيت نبروفيتي قبل ما يلحق علينا الشتاء، ماذا بينا مادام الحال هكذا مازالوا شويه سخون مازالت ما كاش الشتاء، نبروفيتي اي حاجه اللي تاخذ وقت باش تنشف نغسلوها دركا. كل يوم ديروا حاجه وكل يوم ديروا حاجه باش تلقاو روحتكم داركم نقيه، فارين حاجتكم ورابحين صحتكم. هذه هي.
لي كوكيز تاعي بعد ما ريحوا كورتهم هكا كويرات، بسطتهم غير شويه ودرت لهم لي بيبيت دو شوكولا. لاباط تاعكم راهي رايحه تجي شويه تلصق في اليد، على بها لازم تريح لاباط شويه في الفريجيدار. اني حنحط لكم هذا الفيديو وحده كفيديو مفصل باش اللي حبت تولي ليه ما راهيش اوبليجي تشوف الروتين من الاول للاخر باش تشوف وصفه الكوكيز. ندخلهم يطيبوا على 180 درجه ونحمرهم شويه من الفوق وصحه لهنا. اسلام رقدتو قلت نروح نقعد زعما شويه هكا مع راسي الله الله ونشرب كاش فنيج القهوه كحله ولا بوه، يعني ما دارتش نص ساعه حتى لقيته وقف لي عند راسي. ما رقدش كامل، قلت له انت نويت ترقد ماشي رقد. لي بلانط هذوك درتهم في الطاقه باش ينشفوا، لي بوف حطيتهم عند الباب باش ينشفوا باسكو ما نقدرش نديرهم على الطاقه نخاف يطيحوا لتحت على كش واحد بعيد الشر يفجروه. رحت طبقت هذوك الحوايج شفتوه نهار قلت لكم مشارجي بصح ماذا بيا نهار يكون مشارجي في ساير الايام وما يكونش مشارجي الجمعه ماذا بيا نريح فيها، ولا درت ندير غير الفطور هذاك وندير حاجه للقهوه. هذا ما كان كيما قلت لكم العشاء كنت حندير سردين. الوغ واش درت؟ قلت قبل ما يجي المسيو نروح نرحي البصل ونرحي الطوماطيش باسكو راني حندير دولمه وراني حندير سردين هذاك شغل تبقى فوق وحده شغل تاع طبقات هذاك اللي يجي محشي من الداخل. واش درت في لاصوص؟ درت البصل، الزيت، طوماطيش مرابيه، درت شويه زعتره، فلفل كحل، فلفل عكري، راس الحانوت وشويه كمون والثوم بيان سور، طماطم مصبره ودرت فلفل عكري حار وشويه كركم. كذلك هاد الوصفه تاع الدولمه سردين راني حنحطها لكم في فيديو بوحدو مفصل. نخلوهم يتقلاو هكذا يا خياتي مع بعضاهم. انا يتكلت اسلام ما ياكلش سردين، قال لي ماما انا ما ناكلش سردين سخني لي مقارون تاع الصباح. الوغ تكلت ما ياكلش سي بور سا درت كلش حار. مرقوا بالماء سخون خياتي ماشي واش درتوه كامل والتقليه هذيكم بطوح تمرقوا بالماء بارد يتقرسل لكم كلش. هاوليك السردين شراهولي يعني الحق جابهولي منقي، قلت له نحيت عليا الهم تاع التنقيه هذاك بصح قعد لي الهم تاع نحيلو الشوك. هنا زعما راني نوري لكم كيفاش نحيو الشوك بالنسبه للبنات اللي هذا ويبداو يدخلوا الكوزينه. الفيديو هذا كذلك راني حنحطه لكم مفصل كي نديروا ان شاء الله الوصفه تاع الدولمه ولا الوصفه تاع السردين طبقه فوق طبقه، راني حنحطه لكم بالتفصيل ماشي هكذا مسرع كيما راكم تشوفوا فيه. خياتي نحلوا الحبه تاع السردين تاعنا تري بيان، نبسطوها مليح، نحيو لها هذيك الشوكه اللي جايه من برا والشوكه اللي جايه من الداخل باش تجينا كيما راكم تشوفوا هكذايا. اقسمته على زوج، نص حنديرو دولمه ونص كما قلت لكم حنديرو طبقه فوق طبقه. هذاك اللي حنديرو دولمه ما تروحوش ترحيوه حتى وين يولي لكم شغل مهرهر كامل، لا شتو هذيك شغل تاع ضربه زوج 3 4 طفيو، لازم يقعد شويه صحيح هذاك السردين ماشي تروحوا تهرهروه كاع. درت هذاك السردين درت له شويه تاع الرز كنت غليته نص طياب برك. درت المعدنوس، انا نحبها بالمعدنوس ما نحبهاش بالحشيش، درت شويه معدنوس شويه بصل، نفس لي زيبيس اللي درتهم في المرق هما اللي نديرهم في لافارس تاعي. الفرق برك ما نديروش الفلفل العكري حار وما نديروش الفلفل العكري حلو، هذا ما كان باقي نفس لي زيبيس درناهم نديروهم لتما. كي تغلي المرقه تاعي نحسب لها 10 دقائق ومن بعد نروح نرمي الكويرات تاعي تاع السردين ونخليهم يطيبوا بجه. هذه هي دوكا نجيو للوصفه تاع السردين طبقات تاع وحده فوق وحده بالحشو او السردين المحشي. درت شويه طماطم مصبره، فلفل كحل، نديرو فلفل عكري حار، فلفل عكري حلو، راس الحانوت وقصبر، ونديرو كذلك الكمون اساسي، نديرو الثوم شويه زيت وطماطم مصبره قلناها زيت شويه ثوم. هذا ما كان، هذه هي خياتي. والبصل كذلك هي ما قريب نسيت البصل هو رايح يمدلو بنه على بنه. خياتي هاد الوصفه هذه اللي عطيتها لكم تاع الصنايعي تاع السردين هو اللي عطاها لي في لي ريستورون. هذه هي الوصفه اللي يعتمدوها صدقوني، بالك كاين اللي مش يمد لكم الوصفه، لكن خياتي هذه هي الوصفه اللي يديروها في المطاعم. ايبا ان شاء الله هتجربوها وتعجبكم باسكو توجور كي ندوقوا السردين هذاك تاع برا يعجبنا بالبزاف. حكمت شويه من هذيك الدرسه هذيك اللي درتها دهنت بها كامل هذاك السردين باش يدي البنه من برا من الداخل، ومن بعد نجيب شويه في المغرفه ونحط في الحبات تاعي ندهنهم هكا شويه بيدي وندير وحده فوق وحده. هذه هي. قشرت شويه بطاطا، درت بجيه شويه شلاضه. ان توكا لا بريزونطاسيون راكم رايحين تشوفوها في الاخر.
هاد الساشي هذا يا اخي عطاتهولي لوستي، عطات لي رولو هايل هايل هايل. هدايا يديروه في الطوابل اوليو زعما تروحي تفتتي كلش في الطابله، تفرشي هاد الساشي هذا تاعك غير تكملي ترفدي كلش بهذاك الساشي وترمي جدم عليه ملهيكا وانتي تهنيتي. انا ولا غلقيتو يعني كل حاجه انا رمت في هذاك السردين. الفاينه هذيك درت لها شويه ملح شويه فلفل كحل شويه فلفل عكري وشويه كمون وخلطتهم مع بعضهم، رميت السردينات تاعي ورميتهم يتقلاو. غير تشوفوا السردين تاعكم شد روحو قلبوه، ما تستناوش حتى لوين يتحرق ولا يتحمر مليح باسكو راهو رايح يبس لكم، جوست تشد الحبه روحها اقلبوها. وصفه اكثر من رائعه، يجي بزاف بزاف بنين. اللي ما يحبش الحار ما يديرش الحار. درت شويه شراده شويه لي فريت. هذا البلا هذا كان متوجه مباشره الى زوجي، اما انا رحت ليه ديريكت بهذيك الظلمه. انا نموت على ظلمه سردين. شهيتكم بالجنة خياتي، ان شاء الله يعجبوكم الوصفات، ان شاء الله نكون خفيفه عليكم في كل فيديو نحطه لكم. هاي لك الظلمه سردين خياتي، شهيتكم بالجنة ان شاء الله. نتمنى يكونوا عجبوكم كامل الوصفات، ان شاء الله نكون حفزتكم يا لو كان بشويه. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، ونوعدكم كل فيديو شفتوه اليوم او كل وصفه راهي رايحه تنزل لكم في فيديو مفصل وحدها. تبقاو على خير.